السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو ده غادي نشوفوا لو مونتاج ايميتور كومان. هو اهم مونتاج كاين في الترانزستور واللي كيتستخدم بزاف في لي زيكزيرسيس وفي لا براتيك اوسي. غنشوفوا هذا المونتاج في لاكتيف مود ولا في لو مود نورمال، سيتادير فاش يكون عندنا لا جونكسيون الاولى بولاريزي اون ديريكت ولا دوزيام جونكسيون كتكون بولاريزي اون انفيرس. مزيان. غادي نشوفوا هاد السهم هذا فاش هابط لتحت. اذا هاد الترانزستور هو دو تيب ان بي ان. لا جونكسيون الاولى خاصها تكون بولاريزي اون ديريكت، سيتادير خاص يكون لا بارتي بي، هاد لا باز هي البي خاصها تكون برونشي avec le plus. وبالنسبة la partie الثانية خاص تكون la partie n branchée avec le plus، وبالتالي غيكون عندنا la jonction الأولى polarisée en direct و la jonction الثانية polarisée en inverse. مزيان. بالنسبة هاد لا بارتي هادي كنسميوها لا سيركوي دونطري، وهاد لا بارتي هادي كنسميوها لا سيركوي دو سورتي. وكتكون عندنا هنايا هاد لو بول هذا برونشي افيك لو سول، سيتادير هاد لا بارتي هادي كتكون عندها واحد لو بوتونسييل اللي هو نول. بالنسبه شنو هو لو كورون دونطري و لو كورون دو سورتي، خصنا ضروري دائما في اي سيركوي ديال ترانزستور نحدو لا كورون دونطري، لا كورون دو سورتي، لا سيركوي دونطري، لا سيركوي دو سورتي، لو طونسيون دونطري، لو طونسيون دو سورتي ديال الترانزستور. سيتادير في لونطري لو كورون دونطري عندنا هو اي بي، لا طونسيون دونطري هي يو بي او، le courant de sortie هو IC و la tension de sortie هو UCE. مزيان. دابا غادي نحاولوا اننا نلقاو غولاسيون ما بين لو كورون دونطري و لو كورون دو سورتي. كيف كنعرفوا كيف شفنا في لي فيديو اللي فاتوا ان اي او كتساوي اي سي بلس اي بي، وان اي سي كتساوي الفا اي او بلس اي سي بي او. هاد اي سي بي او هو لو كورون دو ا لا تمبيراتور بالنسبه يعني لو مونتاج باز كومان، لو مونتاج باز كومان. مزيان. نحاولوا من خلال هاد لي دو، حيت هاد لي دو غولاسيون فالابل بالنسبه لاي مونتاج ديال لو ترانزستور في لاكتيف في لو مود اكتيف. مزيان. نحاولوا من خلال هاد لي دو غولاسيون انني نلقى غولاسيون ما بينات اي سي وما بينات اي بي. اذا غنجير هاد لا غولاسيون هادي ونعوض اي او بهاد ليكسبرسيون هادي. دونك عطاتني اي سي تيغال الفا اي سي بلس اي بي بلس اي سي بي او. ومن خلال هاد لا غولاسيون، دونك هاد لا غولاسيون بقاو فيها غير اي سي و اي بي. يسوفي انني كندير كيبقى لنا غير الجبر هنايا، وغادي نلقاو ان اي سي ايتيغال الفا سور 1 موان الفا اي بي بلس 1 سور 1 موان الفا اي سي بي او. هذه هي لا غولاسيون اللي كنقلبوا عليها، لا غولاسيون ما بين اي سي و اي بي. مزيان. اذا غادي نجيو لهنا نقولوا ان اي سي ايتيغال بيتا اي بي بلس 1 بلس بيتا اي سي بي او، بحيث ان بيتا عاودنا هي الفا 1 الفا سور 1 موان الفا، ولا درنا هاد الفا سور 1 موان الفا بلس 1 غادي تعطيني 1 سور 1 موان الفا، وبالتالي قلنا ان 1 سور 1 موان الفا ايتيغال 1 بلس بيتا. مزيان. يعني ان اي سي ايتيغال بيتا اي بي بلس اي سي او، c'est-à-dire le courant dû à la température, le courant dû à la température في émetteur commun. يعني ان اي سي او كتساوي 1 بلس بيتا اي سي بي او. هذا هو لو كورون دو à la température في l'émetteur commun.
وبما أن هاد le courant dû à la température تكون très très petit devant يعني بيتا اي بي، يعني أنني يمكن نيجليجي هاد لو تيرم هذا devant cet terme، وعطينا أن اي سي est égal à بيتا اي بي، وهذه لا غولاسيون اللي تنقلب عليها، يعني أن بيتا est égal à اي سي sur اي بي، وهاد بيتا كنسميوها لو غان اون كورون اون émetteur commun، والفا اللي شفنا في الفيديو اللي فات هي لو غان اون كورون في لا باز كومان. وهاد بيتا هادي كتكون محصوره ما بين 20 و 900، يعني ان لو مونتاج ايميتور كومان كيلعب الدور ديال ان امبليفيكاتور ديال لو كورون، لان لو كورون دو سورتي كبر بزاف من لو كورون دونطري، وهذه هي الحاجه المهمه واللي كنحتاجوها بزاف ديال لي مونتاج براتيك، وهذا هو علاش لو ترانزستور سي تري امبورطون وكيلعب واحد الدور كبير في لي سيركوي. يعني أن l'émetteur commun EC l'émetteur commun il fonctionne comme un amplificateur de courant، يعني أن le courant de sortie اللي هو IC كبر بزاف من le courant d'entrée اللي هو IB. La deuxième remarque c'est que madame عندنا ICEO يعني le courant dû à la température كيساوي بيتا plus 1 ICBO le courant dû à la température في la base commun، يعني أن donc la contribution de courant يعني أن ICEO le courant dû à la température في l'émetteur commun كبر من le courant dû à la température في la base commun، وبالتالي أن donc la contribution de courant dû à la température est plus dans le montage émetteur commun que dans le montage base commun. يعني أن هاد le courant dû à la température عنده واحد la contribution كتر في l'émetteur commun que la base commun، وهذه هي le point faible ديال le montage émetteur commun. Et merci pour votre attention.